بس حبيت أنوه عن سر هذا اللون اللذيذ اللي كتير بشهي. هو عبارة عن خليط طبيعي 100% بدون مواد كيماوية. بتحطي معلقتين 3 طحينة، وبتحطي دبس بندورة، وقليل من مية الدجاج اللي استوت منها يعني، وتخفقيها. ومن بعد ما بيستوي الدجاج طبعا بالتبلة اللي انتي بدك اياها، بتدهني على وشه بالفرشاي، بتحمريه شوي، بيطلع كتير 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 بشهي ما شاء الله، نكهة ولذاذة ولون كتير حلو. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله.